ايه ده؟ المحفظة دي بتاعت الراجل. ايه يا استاذ؟ يا استاذ يا استاذ يا استاذ، انت هتخيب يالا ولا ايه؟ انت هتجري ورا وتصاحبني؟ لا مؤاخذة، بس المحفظة بتاعت حضرتك وقعت منك وانا جاي والله جري. تمام شكرا. يا طب اي حاجة يعني مرضية. انت هتخيب يالا؟ وانت انا عشان جيت واديتني المحفظه فانا المفروض ان انا اديك حاجه؟ انا اسف. انا جعان. ايه ده؟ الحمد لله. حاضر يا قلب امك، والله على عيني عياط. ربنا يكرم بس وهجيب لك العلاج والاكل والله. ازيك؟ بخير. بصي، وانا معايا دولت 5 جنيه، خد انت 3 جنيه وانا هخلي معايا 2 جنيه. الله يسترك. وخدي انا جبت لك أكل. بجد؟ والله. بصي، خدي انت واحد وانا هاخد. الف هنا. طعمه حلو جدا. ربنا يسترها معاك ويرزقنا جميعا يا رب. يا رب. بعد اذنك. اتفضل. فعلا ما بتهونش غير على الغلبان. على فكرة أنا متابعك من ساعة ما الراجل بتاع المحفظة كلمك بأسلوب وحش، كمان فهمت إن أنت واحد فقير والدنيا جاية معاك يعني لورا. هو حضرتك يعني عاوز مني حاجة ولا انت جاي برضو ما تشتمني تخافش. وتضربني؟ لا ما تخافش. كل الحكاية عجبني الموضوع اللي أنت شخص يعني محتاج، كمان الست المحتاجة ديت رحت ساعدتها رغم إن أنت معكش فلوس، ساعدتها باللي في جيبك، حتى الأكل ما بخلتش عليه. يعني أنت لقيت أكل عشان تاكل رحت أعطيته لها برضه. يا باشا انا بعمل لربنا مش بعمل للناس. فعلا هي ما بتكونش غير على غلبان. بص ده مبلغ بسيط بصراحة، عجبني الموضوع اللي أنت شفته. الفلوس دي من حقك دلوقتي تقدر تعمل بيها أي حاجة أو تبني مشروع أو تعمل أي حاجة أنت عايزها. الفلوس دي كلها عشاني؟ أه كتر الف خير. وعايزك تعمل خير كتير. حاضر.